لك شفته الحيدر، شفته كان ملحد واليوم يبيع كلاوات باسم الشيعة والتشيع. عيني وما عيني انتم. طيب يا حبيبي، اذا تدرون بي كان ملحد، ليش ما شفنا هاي الهجمة مالتكم عليه ايام الالحاد؟ شنو السبب هاي الهجمة طلعت هاي الايام من تحول من الالحاد الى الخط الشيعي الجعفري وصار مدافع شرس عن الشيعة والتشيع؟ شنو السبب اليوم طلعت؟ قسما بالله العظيم يا شباب، هاي الهجمة مدروسة ومدفوعة الثمن، أموال طائلة جاي تنصرف في سبيل تسقيط المذهب ورموز المذهب وأي شخص يدافع عن هذا الخط الشريف. فاليوم بدوها بحيدر، باكر ما ندري وين راح توصل يا حبي. لا تتوقع الموضوع موضوع حيدر الفيلي وحيدر الحمداني، لا يا عمري، الموضوع أكبر من هيك. ناس جاي تدفع. يعني هسه أنا اللي ما جاي أفهمه شيء واحد، أنتم بدل ما توقفون ويا حيدر الفيلي وتقولوا له عافية كنت ملحد واليوم رجعت للخط الجعفري الحيدري، تصفقوا له وتساندونه، هيك جاي تسوون لكم انتم. حتى باب التوبة تردون تسدونه بوجه العالم، لو شنو الموضوع؟ عيني وما عيني انتم. نختلف ويا حيدر ببعض الامور، بس مستحيل نطعن بيه. وبالسلامه اغاتي.